هي طيبة للجميع. نمر إلى التمرين 4 الصفحة 64 لنحو المعادلة التالية. لدينا نبدأ بالمعادلة الأولى. إذا يلا جذر 3 على 2 إكس ناقص 7 على 3 وهنا كاين 4. إذا بغيتو نتخلصو من هذا المقام هو الأول 2 3 4. شكون هو المضاعف المشترك ما بيناتهم كاملين اللي غيحيدهم لي؟ إذا غادي تكون هي 12 2 في 3 6 وعفوا هنا ضربنا في 6 تعطيك 12 ضربنا هنا في 4 تعطيك 12 ضربنا هنا في 3 تعطيك 12. إذا نضربو كلشي في 12 باش غتعرفها تضرب هذا في هذا في هذا. إذا 12 في جذر 3 على 2 إكس ناقص 7 على 3 في 12 تساوي 1 على 4 في 12. دابا غادي نختزلو. إذا 12 على 2 هي 6 يعني 6 جذر 3 إكس ناقص 7. 12 على 3 هي 4 يعني غتبقى لي 7 في 4. 12 على 4 هي 3 يعني 1 في 3. إذا 6 جذر 3 إكس ناقص 28 تساوي 3. صافي دابا غنحسب 6 جذر 3 إكس. هذا خليه هنا، المعالم نرجعهم للطرف الآخر. 3 خليها هنا ناقص 28 نرجعها للطرف الآخر تولي زائد 28. إذا 6 جذر 3 إكس تساوي هنا 31. 31 أعتذر 31. دابا شنو غندير؟ غناخد هاد العدد هذا ونقسمو اللي مع إكس، يعني إكس تساوي 31 مقسومة على 6 جذر 3. إلا بغيت نحيد هاد جذر 3 غنضرب 31 نضربها في جذر 3 ولتحت فاش غنضرب في جذر 3 غتولي 3 يعني هنايا 3 18 يعني إكس تساوي 31 جذر 3 على 18. حنا سالينا الأولى نمشيو للثانية. هنا كاين الأقواس. أول حاجة هما نمشي نحيد داك الأقواس ننشر إكس في واحد هي إكس، إكس في ناقص جذر 3 هي ناقص جذر 3 إكس تساوي 10 جذر 3 ناقص إكس جذر 3 زائد جذر 5. دابا نرجع المجاهيل للطرف المعالم للطرف. إكس خليها هنا ناقص جذر 3 خليها هنا إكس حتى هي فيها إكس، هادي فيها إكس جيبها لهنا تولي زائد ناقص تولي زائد إكس زائد إكس جذر 3. سالينا مع المجاهيل. هنا 10 جذر 3 كاينة على اليمين خليها تما، 5 كاينة على اليمين خليها تما. إذا شنو درت؟ غير هذا اللي هنا مع المجاهيل جبتو للطرف الآخر مع هادو. دابا إلا لاحظتو راه هادي إكس في جذر 3 هي جذر 3 في إكس، يعني هادي مشات مع هادي صفر. بقالي غير إكس تساوي 10 جذر 3 زائد جذر 5. هادي خليها هكا متزيدلهاش قاع. نمشيو للعملية الموالية. عندنا هنا جوج عامل إكس جوج إكس عامل إكس ناقص 5 تساوي إكس زائد 1 عامل جوج إكس ناقص 4. إذا هنا الأقواس كاينين، غادي نحاول ننشر باش نحيدو. لدينا إذا غادي ننشر جوج في إكس غتعطيك جوج، إكس في إكس هي إكس أس 2، جوج في 5 هي غتضرب هنا إشارة بعدا هذه زائد وهذه ناقص. حنا حصلنا على الناقص. جوج في 5 هي 10 و إكس معندنا فاش نضربوها نخليوها يعني ناقص 10 إكس تساوي. هنا غادي ننشر هذه إكس زائد 1 عامل جوج إكس ناقص 4. إكس في جوج إكس هي جوج إكس أس 2 كنضربو غير إكس في إكس، إكس في 4 إذا هنايا ناقص 4 إكس. دابا هنا عندنا واحد زائد 1 في جوج إكس تعطيك زائد جوج إكس، زائد 1 في ناقص 4 ناقص 4، لأن الزائد في الناقص كيعطيك ناقص. على أي نشر المهم هذاك ديرناه في الدورة الأولى. المهم دابا هو نحلو المعادلة. دابا المجاهيل الطرف المعالم الطرف عندك جوج إكس أس 2 ناقص 10 إكس، هادو كلشي مجهولين. هذا مجهول حتى هو جيبو للطرف الآخر. جوج إكس أس 2 هنا كان موجب غيرجع سالب، هذا حتى هو مجهول جيبو للطرف الآخر.
راه سالب نرجعو موجب. جوج إكس كيفاش دايرة؟ موجبة نرجعها سالبة تساوي بقات لي هنا غير ناقص 4 في هاد الطرف. دابا راه عندك جوج إكس أس 2 ناقص جوج إكس أس 2، هذا مشى مع هذا داني متقابلان. دابا بقات لي ناقص 10 إكس زائد 4 ناقص إكس جوج إكس تساوي ناقص 4. عندك ناقص 10 زائد 4 هي شحال؟ هي ناقص 6 إكس. ناقص جوج إكس تساوي ناقص 4. اولا غتشد الآلة الحاسبة غدير ناقص 10 زائد 4 ناقص جوج. المهم انا بديت بالترتيب. ناقص 10 زائد 4 إكس هي ناقص 6 إكس ناقص جوج إكس. هنا هادي ناقص 6 ناقص جوج هي ناقص 8 إكس. هنا ناقص 4. إذا إلا بغيت إكس غنشد هاد ناقص 4 نقسمها على هذا ناقص 8. يعني غنختزلها تعطيني واحد على جوج. إكس تعطيك واحد على جوج لأن 4 هنايا رانا 4 في واحد وهنا 8 ناقص 4 في شحال هي في واحد وهنايا ناقص 4 في جوج لأن 8 هي ناقص 4 في جوج. كتختزل هادي مع هادي كتبقى لك واحد على جوج. نمشيو لآخر معادلة. عندك جوج إكس ناقص واحد لكل أس 2 ناقص إكس ناقص جوج عامل 4 إكس زائد 3. المهم كاينة متطابقة عامة وغنشرو غادي نشرو وصافي. إذا عندك هادي متطابقة عامة هي جوج إكس لكل أس 2 ناقص جوج مضروبة في جوج إكس مضروبة في واحد زائد واحد أس 2. حنا نشرنا الأولى ناقص. عندك هنا غنشر بلاتي. دابا هادي خطيرة هاد الناقص اللي هنايا غترونكم. شنو غنديرو؟ غنفتح واحد المعقوفة بحال هاكا. هادي غنشر دابا غنشر عاد ندخل ليها الناقص. إكس في 4 إكس شحال هي؟ هي 4 إكس أس 2. كنضرب غير إكس في إكس. إكس في 3 هنايا زائد 3 إكس لأن هنا إكس كاينة زائد وهنا كاينة زائد. إذا زائد زائد 3 إكس صافي. غنمشي لجوج ناقص جوج في 4 إكس غنضرب ناقص جوج في 4 يعني هاديك ناقص 8 إكس ناقص جوج زائد 3 هي ناقص زائد هي ناقص 6. دابا ها هي داك المعقوفة تساوي صفر. نحاول نحسب إلا لقيت ما نحسب عاد نمشي ندخل عليهم الناقص. جوج إكس لكل أس 2 هي 4 إكس أس 2 ناقص جوج في جوج هي 4 إكس زائد واحد ناقص. نحسب هادو اللي داخل. هادي كاينة 4 إكس أس 2 وهنايا لداخل كاينة زائد 3 إكس زائد 3 إكس ناقص 8 إكس يعني هي 3 ناقص 8 هي 5 ناقص 5 إكس. هنا ناقص 6 تساوي صفر. إذا دابا ندخل عليها الناقص. 4 إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد واحد ناقص هذا اللي هنايا ندخل عليه الناقص. كاين 4 إكس أس 2 هادي راه موجبة زائد دخلت عليها الناقص غتولي ناقص. هادي ناقص تولي زائد 5 إكس. هادي ناقص تولي زائد 6. ومنه إلا لاحظتو مزيان 4 إكس أس 2 مشات مع 4 مع ناقص 4 إكس أس 2 عندها زائد ناقص عددان متقابلان. بقات لي هنا ناقص 4 إكس غنحسبها مع زائد 5 إكس والبقية نرجعهم للطرف الآخر. كاينة 6 جيبها ليه تولي ناقص 6. كاين واحد جيبو ليه يولي ناقص واحد. دابا غنحسب ناقص 4 زائد 5 هي 1 إكس تساوي ناقص 7 يعني إكس تساوي ناقص 7. حنا حصلنا على الحل. إلى هنا أكون قد انتهيت. شكرا على حسن المتابعة. إلى التمرين الموالي.